السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم شباب؟ أخباركم طيبين؟ راجع لكم بمقطع جديد. اليوم عندنا لعبة الشاحنة. يا شباب. اليوم راجع لكم بمقطع جديد. اليوم عندنا لعبة الشاحنة. اللعبة دي صراحة يا شباب مرة لعبة جميلة واقعية. صراحة عجبتني، يعني نزلت لكم يعني أنت من أول نزلت لها مقطع، بس ما كان ما كان بالتفصيل. فالحين راجع لكم المقطع هذا. يا شباب صار عندي جدول في القناة أنه كل يوم خميس ينزل لكم مقطع جديد بإذن الله. انتظروني كل يوم خميس ينزل لكم مقطع جديد بإذن الله. الحين ندخل للعبة ونبدأ اللعب ونقول لنا رحلة. هذه اللعبة ما أدري ليه جيت في الليل. المهم ناخذ رحلة الآن. ناخذ لنا رحلة على السريع. صراحة لعبة من أفضل اللعبات، يعني مرة صراحة واقعية وجميلة. لعبة صراحة عجبتني يا شباب، واقعية بشكل ما تصدقونه. الأجواء، المطر، أجواء، كل شيء. ناخذ أي رحلة. هذه لسه ما وصلنا لها. ناخذ الرحلة دي. ناخذ الرحلة هذه. ناخذ الرحلة هذه. خلاص ناخذها الآن. هذه الشاحنة، بس الحمولة هنا. نسوي لنا كذا لفة. الصراحة شباب تلعب بالدركسيون شيء جدا صعب، يعني قاعد ألعب بالدركسيون بس زي ما شايفين، فشيء صعب يعني مو سهل. مشكلة أسوي أي غشامة فاعذروني يعني. هذه حقيقة يعني صراحة ألعب بالدركسيون مرة صعب. خلينا نرجع فيه. لفة كبيرة استنوا شباب. نسوي لفة عشان نرجع. نرجع. خلاص يعتبر أخذنا الرحلة. بسم الله نبدأ. كذا أخذنا الرحلة. نبدأ الرحلة بإذن الله. بسم الله توكلنا على الله. إن شاء الله ما يكون في حوادث شيء، يكون إن شاء الله، خاصة الحين الليل. لا يا شيخ، بدايتها هذه يا محمد، هذه بدايتها. اللعبة صراحة من أفضل اللعبات يعني صراحة. هنا أشغل أعلى نور. صراحة من أفضل. أنا دحين أختار يا شباب، اللعبة دي أفضل ولا لعبة الشاحنات؟ ادوني رأيكم في التعليقات يعني. هذه لعبة أفضل ولا لعبة الشاحنات؟ أبى رأيكم في الموضوع يعني. صراحة احترت يعني، أشوف هذه أفضل ومرات أشوف الشاحن قصدي الباص أفضل يعني. فاللعبة كمان يعني ما هي بسيطة يعني. اللعبة صراحة واقعية وجميلة وعلى مستوى زي ما يقولون. فأعطوني رأيكم في التعليقات ودعموني يا شباب. الحين والله صراحة الجو يخوف، ظلام وليل يعني. في العادة أصور في الصباح، ما أدري ليه صورت في الليل، بس صدفة يعني. شفت الجو ليل وخلاص خليني أصور في الليل أفضل. طريقنا وين؟ طريقنا قدام.
دي الطريقة اليمين، الطريقة لقدام. هات الصورة عشان تاخد لك لفة كده بالروقان. شوف التحفة يا شباب، شوف كيف يا شباب، شوف اللفة كيف اخدها بالدركسون. ترى ما هو سهل الموضوع، ما هو سهل يا شباب. اللي حسب الموضوع سهل خليه يجرب يلعب اللعبة ويسوي اللي انا اسويه. صعب، انا خبرة في الدركسون. ندعس على الخط السريع، يخليه المرة يخوف اللعبة دي يعني، ولا انا جاي اخوف ظلام زيادة مطر وكيف الجو. شفتوا كيف يا جماعة البرد؟ صراحة واقعية بشكل ما تصدقوه. لما انت بتلعبها بنفسك تشوف واقعية أكثر صراحة يعني. هو نسيت خلينا أشكل هذا المطر. الله على البرد، حتى صوت الرعد أكيد. ماشي الحين 100 تقريبا 100 خلاص. صراحة اعطوني رأيكم في التعليقات يا شباب، اللعبة كيف يعني، كيف يعني استمر عليها، أنزلها يعني ولا أسحب عليها يعني. صراحة أنا أشوفها يعني لعبة حلوة يعني، لو أنزلها أكثرها حلوة يعني، لعبة واقعية ما في شيء. شفتوا كيف يا شباب؟ عشان كذا أكره الألعاب دي يعني شاحنات. شفت كيف واحد يجي يوقف لك الطريق كذا فجأة، ما أدري إيش يصير فيهم، جلسات ولا يجيلهم شيء ما أدري. عشان كذا أبعد عنه كثير، لا تقرب من أي سيارة. شفت كيف؟ شفت كيف؟ تهور حمار، استغفر الله. شفتوا؟ يوقف كيف فجأة قدامك، يسوي لك مصيبة بعدين يخليك تعصب. فانتبهوا انتوا يعني. أحس لو كان في النهار أحسن يا شباب، ما أدري ليه قاعد أسوي في الليل. المشكلة ما في تحكم في الليل والنهار يعني، خليه النهار، خاصة أنا أجواء الصباح كذا أحلى شي. الله على البرد، يحسسك إنك من جد في مطر يعني. أحط لكم رابط اللعبة في الوصف، حملوها واستمتعوا فيها. مش من دغيت مشاكل. لا بغيت أصدم يا شباب. الحين بوقف محطة، كيف الواقعية أوقف لكم محطة عشان البنزين خلاص فضى ما يكمل لي الطريق، فبوقف محطة. شوف الواقعية كيف، كذا أقول لكم واقعية على مستوى. خلاص عبيت صديق، شكرا صديق. أمشي بلا فلة. تخيل يا جماعة يحطون الناس كذا يعبولك يو على الواقعية. تخيل كذا يا شباب يحطوا لك كذا ناس يعبولك، والله مرة واقعية. طريقنا يمين، طريقنا يمين، بدينا نتعدى.
بسرعة. شكله قربنا للمكان. خلاص بتخلص. قربنا للمكان. قربنا للمكان حق الحمولة. قربنا خلاص. أعطونا رأيكم في الوصف حق اللعبة يعني. قولوا لي هي حلوة أستمر عليها ولا ما هي حلوة. يعني أقرأ التعليقات. ما عندكم مشكلة. ولو تبغون أسوي أشياء كثيرة في القناة قولوا لي يعني أطور. يعني تبغون أي ألعاب ترى عندي كل الألعاب أنزل لكم. ترى عندي 100 لعبة أقدر أنزل لكم كل الألعاب. ألعاب يعني من ألعاب، قصدي أنزل لكم ألعاب يعني تكون حلوة. ألعاب يعني تكون زي ما تقول قوية زي جراد زي ألعاب ثانية. فأنتوا اكتبوا لي في التعليقات. ولو تبغون أسوي لكم شروحات كمان أي شيء يعني. هاي شوف ده. شوف ده شيخ امشي بس. شوف. شوف. الله يهديك بس الله يهديك. تحسبني أوقف وراك. والله يدك بعد. لا يعني محمد لا تسوي كذا لا تسوي كذا. عشان لا تاخذ لك مخالفة. أصلا ما في مخالفة. حتى ما في مخالفة لازم تكون نظام. خلاص وصلنا للمدينة زي ما شايفين. قربنا خلاص من المكان حق الحمولة. اوه المكان يمين يسار قصدي. بالغلط وقف يا جماعة على يسار المكان حق تسليح السيارات. أحس المكان حق التجنيب فهو نفس المكان مدري يسار بس مو نفس المكان ده. أتوقع تقدم كمان شوية. قدام المكان. وأنا لا يكون أصلا ما وصلت المكان لسه يا الله ليش لسه عجلت كذا. شفت إني دخلت المدينة حسب وصلت. شكله باقي على الطريق لسه. والله شكله باقي يا شباب على الطريق. أنا على بالي خلاص وصلت لما دخلت المدينة. على بالي خلاص وصلت المكان اللي أبغاه. بس ترى مو كذا طلع فيه يعني طريق ثاني. نو عادي. مستعجل مستعجل يا شباب معليش وفروا عني. بوصل الحمولة بسرعة. مضطرين يعني للإهمال. خلاص الحين وصلنا للمكان يا شباب. مكان مكان التجنيد. كان وين قدام لسه باقي. مش في كذا الرحلة طولت ولا ناخذ رحلة طويلة. يوه والله باقي على الطريق. أنا مرة استعجلت مرة استعجلت. صراحة باقي على الطريق لسه. أنا اللي مرة استعجلت. أنا موقف على اليسار حسب المكان وصلنا والطريق لسه تو. شكله تو. لا الطريق وين كان لا. يا شباب طلع الطريق من هنا يا شباب.
الطريق من هنا يا شباب، معليش. الطريق من هنا طلع. لا كيف كذا من هنا الطريق؟ ايش الغلطة دي؟ ايش الحمولة الغريبة هذه يا شباب؟ ايش صاير بفهم يا جماعة. انا اللي لخبطت ولا الطريق من جد؟ لا ما لا لا مستحيل الطريق كذا. ايش صار لي؟ ايش سويت انا من مشكلة؟ لا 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 لا، جبت العيد. ما ادري ايش صار يا جماعة. انا اطول ما ادري ايش فيه، شكلي على طالب امشي. ايش ايش الطريق الغريب هذا؟ لا لا لا، خليني ارجع افضل. بس جبت العيد. اظبط الطريق وارجع لكم. مثل ما نحن طولنا يا شباب، طلع شو اسمه الشمس مدري الصباح. فالحين خلاص بنوصل المكان. معليش يا شباب بقطع المقطع عشان بنوصل عندما بنوصل محل الشاحنة. خلاص يا شباب وصلنا لمكان الحمولة بعد معاناة، بعد جرف. كده ناخذ الحمولة هذه وناخذ فلوسنا. كده وصلنا لنهاية المقطع يا شباب. خلينا نقلب الشاحنة أول شيء. نقلبها على اليمين، يمين يسار. وصلنا لنهاية المقطع يا شباب. تحطوا اللايك والاشتراك ونشر المقطع في كل مكان. عشان أخذ الفيديو ولا تنسوا وفقنا اسمه الدعم والاشتراك ونشر المقطع في كل مكان. إن شاء الله كل يوم، إن شاء الله كل يوم خميس راح ننزل لكم مقطع جديد. انتظرونا يا شباب. إن شاء الله أوفي بعهدي يا شباب.